يا هلا والله، شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعت وياكم فيديو جديد. دروح عم روح. اللي ما يعرفنا اول مرة يشوفنا، انا سجاد سافيو، مقيم بالمانيا وانشر فلوقات ونصائح عن المانيا، وحاليا دا اغير المحتوى الى محتوى ترفيهي اكثر. شعرفك مقتنع بروحك انت يعني بنفسك هيك. اللي اول مرة يشوفني لا ينسى الاشتراك بالقناة ولايك الفيديو وتفعيل جرس التنبيهات. اقول لك عاشت ايدك. وهذا اصبعي ست خياطات. بس هاي كاتل نفسك عليها. صارت قافية وزن. اليوم الحلقة مالتنا اللي جايبها حلقة نار اللي هواي منتظريها، يعني هواي هواي. انت وين لقيت هاي الكلاوات؟ على الانستغرام جيت ببالي ابي تعالوا كتبوا لي نكات وانا اجي اضحك، ايش عندي؟ اريد اضحك اليوم. والله العظيم عيب، شنو تضحك علينا انت؟ اريد يعني دائما انا اشر في المعلومات وهاي وساكت، لا اليوم انا اريد اضحك، اليوم انتم ضحكوني. شعرفك مقتنع بروحك انت يعني بنفسك هيك. نكات ما شاء الله هواي، يعني هواي هواي النكات، بس سويت انا اختاريت النكات بدون ما اشوفهن والله العظيم. حتى اكون وياكم صريح، انا قبل فترة سويت الحلقة وكملتها وصورتها ومنتجتها، بس يعني صفنت مو حلوة، الحلقة ما عجبتني، مو حلوة. ليش مو حلوة؟ النكات اللي اختاريتهن كلهن ما يضحكن، ابد ما يضحكن، فقلت اليوم الفوت من جيت والله. اريد اسوي العنوان مالتهن اسوء نكات في العالم، نسوي حلقة جديدة ونشوف النكات هاي الجديدة ومباشرة، وهاي لو تطلع هسه حلقة ما تضحك عادي، المهم انا انشرها لانه خلاص انتم المطين النكات، اعطوني نكات حلوة، خلوني اضحك، خلوني اتونس. سنة كاملة بالمانيا حصلت رفض، حصلت ضيم، حصلت قهر، كذب كل شيء ما بيه والله العظيم يتونس ونسه شقاقية. مرتاح؟ متونس متونس. المهم خلينا نكمل. نبدا على اول وحده، يقول عجوز بالفحص طلعت مصابه بفيروس كورونا، انهزمت، حاصروها، قالت والعباس اللي يتقرب علي يتفل علي. هاي الافتتاحيه الحلوة، هاي الافتتاحيه اللي تونس، هاي الافتتاحيه اللي تسوي واهس. انت وين لقيت هاي الكلاوات؟ اول نكتة خفيفة لطيفة تضحك بس مو هواي، اريد اقوى. يلا خلينا نشوف الثانيات، واكون كاتب اذا ضحكت علي شلون ما كان، يعني بس هيك مجاملة، يعني شو اسوي؟ والخراب جيت. يقول لك واحد سكران قال لمرته تعالي حط فحمتين على راسي وجري لي نفس. استغفر الله. لا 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 والله، بس انا ما اعرف اقول عليك انشب، يعني والله لا اراديا طلعت. يلعن ابليسك. انت ما تستحي والله بشرفك. عادي يا شنو؟ اذا تصفنون لنا شوي راح تبتامون، بس هم زين هي مو فضيحة يعني، بس هي فضيحة فضيحة. نروح على بعدها، يقول كردي مرته حامل ما يخليها تشرب ما يخاف ابنه يزنجر. واليوم ما اسكت. انا منا فطير والنكات شوية بدل حلوات، يعني اليوم ما اسكت، بس تعرفون شنو؟ يعني تحياتي للاكراد، والله كلكم على راسي وكل كرد متابعني، بس وايد يدزون لي نكات، يعني هواية كردي وكردي، فانا ما اعرف والله اختاريت، فاذا طلع مال كردي يعني انا اسف والله احبكم بالقران. كل يوم دليم يطب للمطعم طلع فرحان ومكيف، قالوا له ايش فيك؟ قال لهم اكلت بيتزا عائلية انا وما متزوج. شعرفك مقتنع بروحك انت. حلوة حلوة حلوة، هيك الفيديوهات وهيك النكات اللي اريدهن، شوية خلونا نضحك، خلونا نتونس، خلونا نتونس. المانيا صعبة، كذا مو صعبة تفضل والله العظيم. كل شيء يتغير بالعراق الا هدايا العراس، لو بتموز يجيبوا لك بطانيه من النمر، البطانيه من النمر لو البطانيه المكتوب عليها احبك، هذين الاثنين اللي صدق بالعراق يعني ماكو هيك. اقول لك عاشت ايدك، بس هاي كاتل نفسك عليها. نشوف اللي بعده، اكو واحد حاجز يم الدكتور، ثاني يوم خبر الدكتور قال له دكتور ما اقدر اجي مريض. هذا واصل مرحلة من الغباء. بس انا ما اعرف اقول عليك انشب، بس انا عندي اخلاق. ترى الفاقد ربع ياكل شبس بالدين عليهم. عرفتوا ليش؟ انا دا اقول لكم مختار النكات بدون ما اقراهن، وهاي ما اعرف طلعت فيها الدارمي. والله العظيم عيب، شنو تضحك علينا انت؟ هاك واحد شاف عالم يرجمون ابليس بالاحجار، جاب سيارة وبطنش عليه، اضحك اضحك. ولك حشاش وين راح اموت؟ هي انا ما افتهمتها بالضبط، يعني ما استوعبتها، بس يلا طلعت ويانا بالحلقة. حبيبي وشرفيك يا هلا والله. خلينا نروح اللي بعدها ونشوف. هذا اكو واحد اسمه رايح، دق الباب طلع له اخوه قال له منو؟ قال له انا رايح، قال له الله وياك. حلوة سيف، حلوة هاي حلوة. هذا واحد سأل صاحبه قال له وين كنت؟ قال له كنت اشرب بالبيت. قال له ابوك وين؟ قال له يشرب وياي، قال له شاي اهلي نصحكم. حلوة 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 والله، حلوة حلوة. هاي احلى نكتة حاليا باللي قريتهم كلهم. ولك حشاش وين راح اموت؟ نشوف اللي بعدها. اكو كردي قال له شوف هم رجعوا على الكردي، والله احبكم بس شو اسوي يعني هم داسيلي. اكو كردي قال له اذا تعرف شنو بالجدر نعطيك نص الدولمه، قال لهم برياني. هو المفروض يعرف لين قال له نعطيك نص الدولمه، يعني بالجدر دولمه. اكو طليه اصيح مية، اجى الطلي قال له اروح بدون صوتك. يعني شوفوا النكات بدأت تفتح النفس. لو اشوفكم ذاك الفيديو اللي النكات مالته فاشلة تعبانة ما تضحك لعبان نفس، خلتنا نصور الحلقة 3 ساعات اريد اضحك، هاي حتى بالكذب ما اقدر اضحك. اخذني تعبت. على الاقل ذني شوية يفتح النفس والله العظيم. خلينا نروح اللي بعدهم ونشوف. هاي اكو واحد اصلا اجته فكرة وراسه زحلقت، هاي انا راسي انا زيدتها لانه فكرة زحلقت. حلوة. بس انا ما اعرف اقول عليك انشب. هلا حبايب قلبي شلونكم؟ حلوة بس ما تضحك يعني قديمة، هو قالت قديمة بس انا ما سامعها. اريد شيء اقوى. انت وين لقيت هاي الكلاوات؟ اريد هيك نكات خلينا يعني اللي اسوي لكم بفلوس. اكل قوتك. تابعونا على الانستغرام، راح اسوي فعاليات اكثر. الحلقة الجاية راح تكون احلى بعد، بس على الانستغرام هناك انشر واخذ واجيب. احبكم هواي. اكو واحد يبيع تمر ويصيح خيار خيار خيار، ليش؟ حتى الذبان ما يسمعه. حلوة هاي، حلوة حلوة بس اريد اقوى اقوى. اكو فد واحد جلف ابوه وامه ماتوا بنفس اليوم، قام يصيح يمبا يمبا. انا ما افتهمتها بس عرفت انه هو ما يريد يصرف هواي كلمات، جمعنا اثنيناتنا بواحد. نروح للي بعدها. يقول عجوز شافت جني قالت اعوذ بالله منك ومن شكلك، قالها شلونك انت عاد على ليلى علوي. حلوة هاي. اللي بعدها بدأت شوية تهبط، شنو السالفة؟ كماودين كردي على راسي والله الاكراد احبكم. كردي ذبح اولاده، سألوه ليش؟ قال هاك عسافير بالجنة احسن من زمايل بالدنيا. حلوة حلوة، بدأت ترجع اي. روح للي بعدها. يقول اكو واحد قلبه وقف نزل يدفعه. ما تضحك يلا. اكل قوتك. بعد نروح وراي. واحد عزم صيني، الصيني من كمل كان العراقي جاب له زلابيه، قام يبكي قال له هاي ايش بيك تبكي؟ قال له هذا اسم. حلوة حلوة هاي حلوة. يقول له هاي زلابيه على زلابيه يعني لين بيها حروف، هم كتاباتهم هيك. في شخص فتح جامع، شاف يجوا عليه كثير ناس قلبوا مطعم. فلوس فلوس، اكو واحد ما يحب الفلوس بهالدنيا. اللي بعدها يقول اكو واحد بخيل، مرته خابرته قالت له لحق ابنك شرب نفط، قالها عاد خليه يبول بالصف. حلوة حلوة، بس بدال البخيل لو صاير حشاش مثلا، اكو واحد حشاش احسن من بخيل، لان البخيل يعني شوف التطورات شوي اريد اقوى. كم مرة قلت اقوى؟ اكتبوا لي بالتعليقات. اكو قرد وقع من الشجرة، صار بين الحياة والموت. يعني بين الحياة والموت. حلوة حلوة بس ما تضحك هواي. بعدها اكو نملة كان حلم حياته تتزوج طيار، تزوجت ذبانه. حلوة نريد اقوى. بس انا ما اعرف اقول عليك انشب. شنو السالفة؟ نكات شوية قوية ترى. اكو طماطه عبرت الشارع صارت معجون. حلوة، شنو هاي؟ حلوة اريد اقوى. يعني شلون اروح اسدين اطفي خلاص؟ والله العظيم عيب، شنو تضحك علينا انت؟ واحد كردي اشترى سماعات اثنين، يوم رجحني قالوا له كاكا ليش بيهم؟ كانوا الاثنين نفس الاغنية. حلوة حلوة والله حلوة. عمي الاكراد والله انا مالي دخل، هم اللي يكتبون. اللي بعدها يقول البارحة نزلت من ابو التاكسي وابو التاكسي سوالي هيج، انا قلت له عاش العراق، قال بعد 2000. سوي لكم هيج يعني like واشتراك على راسي وعاش العراق عمي. المهم يا حبايبي اللي هنا وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسوا الاشتراك بالقناة و like للفيديو وتعليقاتكم الحلوة ومتابعتي على الانستغرام. اسوي فقرات بالانستغرام واجي انشرها باليوتيوب، ومن وهيك ان شاء الله راح ابدي مستمر بهاي الفقرات. اذا حبيتوا الفيديو او عندكم تعليق او نصيحة فاكتبوا لي بالتعليقات او اكتبوا لي على الانستغرام، وان شاء الله بالمستقبل اطور اكثر واكثر. احبكم هواية وفي امان الله.